سلام بنات، لاباس بخير هانيين، كلشي مزيان. نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، تكمله ديال الفيديو اللي فات. اليوم من بعد ما وصلنا لفاس، انا كنا يلا دخلنا في الدخلة ديال فاس. نشارك معكم هذا النهار الفيديو ديالي، غنشارك معكم واحد الدويره في فاس. هضرنا في الشوارع ديال فاس وداكشي كنكتشفوا فيها كيفاش دايرة، بما انها العاصمة العلمية ديال المغرب ومعروفة في كاع دول العالم. كنسمعوا فاس كنقولوا المغرب، كنسمعوا مراكش كنقولوا المغرب، يعني فاس من بين المدن اللي كيتعرف بها المغرب بزاف. هنا من بعد ما وصلنا كان عندنا واحد الشغل في فاس قديناه، يعني تلاقينا بالسيد، المهم قدينا واحد الشغل من وراها صافي جلسنا، جانا الجوع قلنا غنجلسو تناكلو شوية. مشينا خدينا غير مسمن الحرشه اتاي. هنا خديت اتاي بالنعناع، ما شاء الله كيف داير عندهم، بنين بنين. صافي المهم من بعد ما سالينا الكاسكروت ديالنا، كلينا وسالينا الحمد لله، نضنا نديرو واحد الدويره في فاس، ندورو فيها شوية، نشوفوا البلايص ديالها ونشوفوا الشوارع ديالها كي دايرة وباش كتميز وداكشي. هنا غير واحد الملاحظة البنات، ما عرفتش واش غير انا اللي جاتني هاد الملاحظة ولا شنو. فاس مدينة صامته وما فيهاش الاضواء بزاف، وكاع الاغلبية الشوارع ديالها كتلقاوهم مظلمين، ماشي مظلمين ما فيهمش الضوء كاع، ولكن الضواو كيكونوا خافتين فيهم، يعني كتلقى ماشي حيت انا يعني على ما مولفين في كازا هنايا وسميتو كازا وهاد النواحي ديالها وداكشي، يعني الشوارع كتكون فيها الاضواء بزاف، كيكون اي بلاصة مشيتي لها كتلقاي فيها الاضواء، كتلقاي فيها داكشي. فاس لا، ما لاحظتش هاد القضية نهائيا، مع العلم اننا درنا فيها ماشي راه العشية كاملة، قولي تقريبا درنا فيها كاملة. الاغلبية البلايص كتلقايهم فيهم اضواء قليله بزاف، خافته بزاف، وكتلقايهم بعض الخطرات كتلقاي اللي مظلمة كاع، وبعض الخطرات كتلقاي الاضواء خافته، ما كتلقايش هذوك الاضواء اللي كتعرفي بحال هنايا اللي كنعرفو هنايا في كازا ولا. المهم انا كنهضر على نفسي، انا على ما مولفه جاني داكشي في فاس، جاني الاضواء خافته، ولكن مدينة نقية منظمة، ناس الله يعمر ليهم الدار، اللي سولتيه كيجاوبك، اللي اي يعني سقسيتيهم على اي حاجة كيجاوبوك في البلاصة بواحد الطريقة مؤدبة، بواحد الكلام زوين، يعني الناس الله يعمر ليهم الدار، وهي نقية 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 بزاف ومنظمة. ايوا الحمد لله على المدن ديالنا المغربية. ايوا نخليكم مع هاد الجولة في فاس وفي الشوارع ديال فاس. وهنايا من بعد ما سالينا الجولة ديالنا، فما بتناش حنا في فاس، هبطنا المكناس نباتو فيها باش نكونوا قراب ان شاء الله، حيت حنا جايين على اساس افران جايين على اساس الثلوج. المهم هبطنا المكناس، تعشينا تما، واخا هبطنا معطلين لقينا كلشي ساد، فداكشي اللي لقينا عدينا به وصافي. المهم هبطنا المكناس، بتنا فيها وتعشينا فيها، تعشينا وبتنا. ايوا الغد لي غنشدو الطريق الافران ونكمل معكم الفيديو القادم ان شاء الله. نخليكم مع هاد الجولة بلا ما نبقى مصدعاكم بالهضره. يلا بسلام عليكم.